السلام عليكم الاخوان. بونجور ا توس ا توت، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا باش نشوفوا الكينتي نتاع غدا ميركورودي لو 31 مارس 2021. دونك الاخر ديال هاد الشهر كنتمناو نختموها ختام مسك في هاد الكينتي اللي غادي نلعبوا لكم فيه بلا باز ديالنا، وغادي نحاولوا نساعدوكم كثر وكثر باسكو كاينين بزاف ديال النوامر يتلعبوا. يعني خصنا نعزلوا لا باز ديالنا ونزيدوا عليها مجموعه ديال الخيول اللي خصها تلعب. انا راه شفت الكينتي طللت عليه وفحصو، جايبين واحد الكينتي تري ديفيسيل اللي صعيب بزاف ديال 3000 متر في 85,000 ديال اورو كما كتشوفوا هنايا. رينيون ان كورس ان في التيران اللي هو مارسي بوريلي. دونك غنحاولوا نمشيو ايطاب بار ايطاب بعود بعود ونشوفوا اش كاين هاد الايامات. هذا في شكال هاد اللعبه هذا ما بقاتش كتبان ليا يعني لا لوجيك كتجي. كاين شي طرافيك، كاين شي خواد، يعني شي عوده اللي هما ميتين ما فيهم ما يتلعب، حتى كتلقى باق دوزيام ولا طروازيام فاسرع مع انت. بحال هاد الويد ديال اليوم ما ساويتها بسقا في الكينتي. الساج جا سانكيام، دونك الساج باش يجي سانكيام خصو يغلبو ال11 و 9. واش القضيه فيها رجع انت اللور وانتوما زيدوا لقدام؟ ما بقينا فاهمين معاهم والو. يعني هذا ولا لوطو، ما بقاش كينتي كتقراه كتجبد العودان ديالك كيتعلقوا، ولا بحال لوطو كيجريو جي انت وانت وانت وانتوما رجعوا اللور ولا التناوي ولا ما عرفت شنو. دونك هادشي ولا فيه ترافيك ماشي مشكل، احنا رحنا معاهم وديما معاهم ونحصلهم. ولقيت يعني فكرت مزيان، لقيت احسن لعب هو بنادم يشد لاباز ديالو الا تحكمات ليه يلعب شون توتال باش هكا ما يخليش في الكارطه. هذا هو احسن لعب. ولاو القوالب بزاف هاد الايام كاع طلع علينا الدم لهادشي. هذا كتشوف راسك كتخدم في الكينتي كتجبد السم د العودان، كيجي هذاك اللي خاسر وهادوك اللي ضاربينو ما كاينينش. بحال دابا 16 اليوم كون كان جات 9 كام من قبلها ماشي مشكل، ولكن باش يجي 16 وما يجي لا 9 لا 11 5 راه قضيه فيها الشكل في العكلي. هذاك الدوز ما ساويتها بسقا في الكينتي. الويت ما ساويتها بسقا جا واش قادو ليه الطريق واش شنو، ما بقينا كنفهموا والو. دونك كينتي هذاك كيبقى حتى هو النسيان فحال هادو اللي دازو. كنظن ماشي انا بوحدي اللي ما عنديش، راه جميع الصحافات ما عندهمش. هادشي اللي كاين الاخوان. دونك عليكم وعليهم، يوم عليكم ويوم عليهم. دابا غنحاولوا غدا ان شاء الله كلشي يشد ورقه والسيلو يكتب فافوري اوتسايدر توكار، نبداو الكينتي ديالنا وفي الاخر غنحاول نعاونكم في لاباز ولعبوا بها كاملين ونشوفوا مع هادو. دونك اون كومونس نوتر كينتي افيك لو numéro 1 c'est Ferrello. Donc de la ديال Jean Michel Bazir, déféré de 4 mal de 6 ans. Le driver Nicolas Bazir, 4e, 1er, 2e, 4e, 3e. قبل ما نكملوا هاد الكينتي ديالنا واحد النقطه مهمه نسيتها. دونك بالنسبه لشنو سميتو شي وحدين راه يقول لك الدري هذا راه كيخراف جالس علينا كدا، راه ما عندوش اللعب ما هاديش هو ما جبتش الويط هو ما هاديش. هذا كنسميه ما فاهم والو ما كيزفت. اما بنادم اللي قمار وكيلعب صحيح وكيلعب طويل كاع فهمتي راه غادي يفهمني وغادي يفهم الميساج وغادي يفهم هضرتي مزيان وغادي يستوعبها. هاد القوالب اللي ولاو كيديروا باش يشرقوا صحاب الطويل 8 9 الطوال ما تخشيش الويد فهمتي. هادشي اللي كاين. دونك بنادم خصو يلعب معاهم الاكسات. هذا ما كان. دونك كملوا الكينتي ديالنا. هاد لو نيميرو 1 هذا كما كتشوفوا هنا 9 بارطون اوتو ستار 12 بارطون اوتو ستار 2850 متر، داير فيها دقيقة و14.9 14 بارطون كورس اوروبيان. دونك 2100 متر 2100 متر غدا راه عندنا 3000 متر. دونك على حساب 2875 متر غادي ناخدوه و كا فافوري غدا. دونك لو نيميرو 1
c'est un favori pour moi. Et on continue notre quintet avec le numéro 2, c'est Deco de Tio. Donc l'entraîneur Martinez, le driver Dominique Lecnou, déféré des 4. غدا واش كاين روندمون بعدا، كاين روندمون ديال 25 متر وكاين حتى ديال 50 متر. دونك بالنسبه لي هذا عنده بروميي دوزيام تروازيام بروميي اي كاتريام في لا ميزيك نتاعو. دونك هذا بالنسبه لي غدا غادي ناخذو ليكم ك 2950 متر 2925. وهنا كيبقى رابح 8 دافينادي. دونك بالنسبه ليا لو نيميرو دو غدا كفافوري حدا الاس. Et on continue notre quintet avec le numéro 3, c'est Caviar de Vivi, donc la famille Vivi, déféré des 4, on garde 9 ans, Jean-Michel Baudouin, Léo Baudouin, le driver, deuxième, troisième, septième في لا ميزيك نتاعو. دونك كما كتشوفوا براني على الكينتي نتاعنا، هاد العودان كلهم لي برانيين راه تخافوا منهم الاخوان غدا، وما غاديش نقتل لكم هاد الثروه وغادي نلوحوا في attention. Et on continue notre quintet avec le numéro 4. راه غناخدو مجموعه ديال العودان وغادي نديرو لا باز ديالنا كلشي ورقه وستيلو كما قلت لكم. Donc le numéro 4 c'est Elliot Dombré, l'entraîneur Planchnon, le driver Alexis Abrevard, déféré des 4, quatrième, deuxième, premier, quatrième, septième, quatrième في لا ميزيك نتاعو. دونك بالنسبه لي هاد الكاتر حتى هو براني على الكاتيجوري، يكونوا هكا بزاف د العودان برانيين راه كيولي كاين حتى هو لوطو. هاد البرانيه يقدروا يجيبوا لك كلشي براني، هادوك لي جاريين مع بعضياتهم ما يجي فيهم حتى شي واحد، انا كنفضلو شي على شي على حساب لي زونطرينور. دونك بالنسبه لي لو نيميرو 4 غناخذو لكم ك اوتسايدر. Et on continue notre quintet avec le numéro 5, c'est Gamble River. Donc l'entraîneur Sébastien Garotto, le driver Gaylor Mini, déféré des 4, mal de 5 ans, عنده 8e, 4e, 7e, 4e في لا ميزيك نتاعو. دونك هاد العود هذا كيبقى خاسر مع السيس. انا ملي دخلت للسيس حيت قبل ديطايت شويه بان لي السيس ضاربو هنا، انا بالنسبه لي نقلب عليه غندوز. اللي بغا يلعبوا راه كاينتي هذا ولا كلشي فحال ما بقينا فاهمين والو. Et on continue avec le numéro 6, c'est Général des Pâques, donc déféré des 4. L'entraîneur c'est Prat, le driver Alexis Prat, donc la famille diallo mal de 5 ans, de 5e 0-0, 6e 3e. بالنسبه لي هاد السيس هذا كيبقى غالب 5، هي هادي لي شتا. دونك غادي ناخذو لكم ك توكار. Numéro 6, c'est un tocard pour moi. Et on continue notre quintet avec le numéro 7, c'est Dextas Montaval, l'entraîneur Guelpa, le driver Guelpa, déféré des 4 كتبقى فيميلا دو 8 ans, عندها 9e 4e في المونتي et 0 et 6e 3e بالمونتي و لاتلي. دونك بالنسبه لي هاد العود 2700 متر 2850 2850 كيبقى رابح 7 كيبقى رابح 9 و 11. هذا رقم 7 وما غاديش نقتلو غناخذو لكم في كاتوكار. Et on continue notre quintet avec le numéro 8, c'est Davina de Capre, donc l'entraîneur Alexander, le driver c'est Sorel, عنده 4e, 1er, 3e, 9e 0, 3e, 5e في لا ميزيك نتاعو. كتبقى فيميلا دايره لوطوستار، خاسره هنا مع السي دي ديس 2، يعني هاد الكاتيجوري راه مخيره ديال السي دي لي خاسر معاه، وكيبقى هنا رابحها الجوج. دونك الجوج خديناها كفافوري.
هاد الويت ما مدافريش وعودة، يعني صعيب عليها باش تجي غادي نقتلها. يعني انا جوج عودات، كاين 7 و8 وكاين 11. انا خديت 7 ومازال يمكن ناخد حتى 11. 8 غنلوحوه في اتونسيون، تا هو نلوحوه ورا الكوفراج وما نقتلوش في خطرة. دونك لو نيميرو 8 في اتونسيون. Et on continue avec le numéro 9, c'est Degana. Donc, déféré intérieur, l'entraîneur Provost, le driver traverse 0 2e 0 8e distance 5e 5e في la musique نتاعو. دونك بالنسبة ليا هاد العود هذا 2550 متر، 2700 2000 وهادي ما داير فيهم والو، كيبقى خاسر مع السات اللي خديناه كاتوكار. دونك بالنسبه لي انا غدا نعدمو. اي اون كونتيني افيك لو اومروندي 25 مترو. هذاك الويت تا هو راه مروندي، دونك هذاك الويت مالغري خطيناه في اتونسيون نقدر نقصو لكم غدا في ميلا مرونديه صعيب عليها باش هو تغلب الرجال. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 10 سي كاش دي Gaillon. Donc l'entraîneur Maurice, le driver Maurice, troisième عاوتاني في المونتي، 5e في l'attelé et 7e déféré des 4 en garde de 9 ans. مولف كيروندي وكيهبط كما كنشوفو هنا في هاد الكورسة. ميرا 11 بارطون، هنا في بارطون، هنا لي بارطون ما كيديرهمش بزاف، مي هاد العشرة راه كيبقى رابح 13 هو عاود من طاقم منو رابحو. دونك بالنسبه ليا كعود جوكي براني ديال العروبيه و لو ميم اونترينور لو ميم درايفر غناخدو لكم كا اوتسايدر. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 11 سي ديكولوراسيون. دونك ديفيري دي 4 لونترينور جون ميشيل بودوين، لو درايفر لو بيلر. دونك هاد بودوين جايب الطروة اللي خديناه في اتونسيون وجايب ال11 عطاه لو بيلر، عنده 6e ديستانسي برومي، تروازيام. هاد ديكولوراسيون راه معروف في الاخر ما تشطرا ليه، ما بقاش كي قرقب معاهم الناب في الفانسن. هنا كيبقى براني على هاد الكاتيجوري، ضاربو 7. الا رجعنا للسبعة غادي نلقاوه احسن منو. دونك هنا فاش غلبو 7 واش مشى مع ديبار ايغال ولا مشى معاه مشاو قد. دابا هو كيبقى مروندي ل7. دونك 7 كيبقى في بريمي بوطون احسن منو. هاد ال11 مالغري غدا يعطيوه لينا هما كا فافوري، انا غنحطو لكم في اتونسيون حيت فيميل. Et on continue avec le numéro 12, c'est Crêpe de Satin. Donc l'entraîneur Provost, le driver Bélier, déféré des 4 femelles de 9 ans, 5e distancé 9e 6e في المونتي et 9e في المونتي. دونك بالنسبة ليا 12 كيبقى عاود ضعيف غدا اللي نقدر ندوزو، وخاسر مع 16 اللي هو رونطري. Et on continue avec le numéro 13, c'est Black Darjans. Donc l'entraîneur Inch, le driver Inch كيبقى من الكاتيجوري ديال الديس، عنده 3e 6e 0 و 4e. كيبقى الديس غالبو وهو من طاقم منو. دونك ندخلو نشوفو هاد العود شنو عنده في كرشو. 2950 متر، 12 بارطون 11 بارطون. شتي كيفاش ولاو كيلقطو هاد الكينتيات، كيجيبولك العودان مدايرين لي بارطون بزاف ديال التناوب كيجيبوه. دونك بالنسبه ليا 13 هذا غادي ناخدو حدا صاحبو الديس، كيبقاو بجوج بهم برانيين في لاكوتي اوتسايدر. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 14 سي بلاك جاك فروم. هاد العود هذا ديال بيكار دابا غيديه هو بيدو، كيبقى مروندي ديفيري دو بوستيريور اون غار دو 10 حياتو كلها عنده ديستانسي وواحد دوزيام. هاد العود ماتش اشترى ليه ولا توجور ديستانسي. عندك غدا يكون هو القالب د الكورسة، حيت راه كان عاود كراك وصحيح ويهود عاوتاني فحال هداك 8 ديال اليوم.
يضرب لينا الراس. دونك ما غاديش نحيدو في خطره وغنلوحو في اتونسيون تا هو هاد 14. Et on continue avec le numéro 15. Donc, le numéro 15, c'est éclat de gloire. Donc, l'entraîneur Garcia, le driver Garcia, مروندي 50 متر البروميير بوطو، يعني الدوزيام بوطو 25 متر. غدا ما مديفيريش، ندخلو نشوفو اش عندو. كيبقى ضاربو الناف هنايا، ولكن راه كان مروندي ليه وهود عنده. انا كنا في بلاصو ما عجبنيش غدا، مي غنزيدوه تا هو في اتونسيون. كنا قتلناه، غنديروه في اتونسيون. كيبقى في برومي بوطو يقدر يهبط غدا باش ما نصايبو لا باز ديالنا. ما نساوش نزيدوه في كوفراج. واخا لا باز اللي غنعطيكم كنفضل تلعب بالاكس توتال صراحه، احسن ما تلعب يعني هكا. هنا علاش هود راه كانت الاخوان 4000 متر، دابا غدا راه غير 3000 متر. كيبقى عاود لا باس به، تا هو خصو يتحط في اتونسيون. وعندنا 2 4 5 6 7 النوامر بقاو في بين فافوري اوتسايدر توكار. وغنكونتينيو بهاد لو نيميرو 16 بوس دي ميلوك. دونك لونترينور براين، لو درايفر براين اونغر دو 10 حياتو كلها مونطي، مجاريش 3 شهور، ومروندي 50 متر. خاسر مع البلاك لا شي حاجه. دونك بالنسبه لي غدا انا نشطبو مالغري كيبقى رابح هو الدوس. هكا غادي نكونو ختمنا الكينتي ديالنا، وخدينا في لاكوتي فافوري 1 2، لاكوتي اوتسايدر 4 10 13، لاكوتي توكار 7 6، وخدينا كا اتونسيون 3 وال11 وال9 وال14 وال15. دونك هنا تعرفوا بان لا كورس تري اوفيرت وصعيبه بزاف، مجموعه ديال الخيول يتلعبوا غدا. وبالنسبه لا باز اللي غادي نعزل لكم وغادي تكون اختياريه غدا، من غير دوك السبعه اللي حطيت بين فافوري اوتسايدر توكار هما اللي عاجبيني، انا غادي ناخذ لكم غدا الجوج في لا باز. صحاب الورقه والسيلو قيدوا، وغناخذ لكم معاه الربعه من البريمير بوطو 2 4. غادي ناخذ لكم ديكستاس مونتافال كاتوكار تروازيام لو نيميرو 7. هادو كلهم بريمير بوطو. ومن الدوزيام بوطو بقى لينا غناخذ لكم انا 10 في لاباس. دونك 2 4 7 10، وغندير لكم الاكس، غنزيد معاهم الواحد، وغنزيد معاهم 13، وغنزيد معاهم 7، غنزيد معاهم 6، غنزيد معاهم 3، غنزيد معاهم 11، وغنزيد معاهم 14، وغنزيد معاهم 15، وغنزيد معاهم 9. دونك مجموعة د الخيول وراء الاكس. انا هادشي اللي بان ليا حاليا، وغنزيد نخدم في الكينتي. مي راه لا باز عجباتني حاليا اللي حطيت، راه زوينه صراحه. تقدر تجي غدا يقدر يكون فيها شي بونيس، كما يقدر يكون فيها الكينتي. دونك بون شونس الاخوان، كنتمنى غدا كلشي يقدر يتخلص معنا ولو ها بونيسات في هاد لاباز اللي حطينا. بون شونس ا توس اي ميرسي. كان معكم جروب اون لي كينتي. ما تنساوش الاعجاب بالفيديو ديالنا ولي لايك، وراه حنا ديما معاكم ومعاهم. وغنزيدكم ورا الاكس واحد العاود نسيتو اللي هو السانك ديال سيباستيان غاراتو. عندك غدا يمشي يخدمنا، يعني بنادم اللي غيلعب بشغل هاد العودان ورا الاكس راه يزيد الخمسه تا هو. دونك بون شونس ا توس اي ميرسي. الله يعاونكم الاخوان.